وهنايا كان الرسول صلى الله عليه وسلم تعب، كان عيان بزاف، جا ونعس على فخذ ديال سيدنا ابو بكر الصديق، وسيدنا ابو بكر الصديق كان خوفان على شي حيه او شي عقرب تعط الرسول صلى الله عليه وسلم ويموت. واخا هيدا كان كيغلق تقابيه وخوفا على الرسول. الرسول كيفاش عيفيق؟ ديك الدموع د عينه من قوس الالم ديال الحية والعقارب ما استطاعش يصبر، بدا كيبكي، الدموع هودوا على وجه الرسول صلى الله عليه وسلم، جا وفاق. سبحان الله، شوف المحبة سيدنا ابو بكر الصديق للرسول صلى الله عليه وسلم. اذا هذا هو جبل الطور. بارك الله. في الرسالة داكشي مشروح مزيان. Ça va, c'est clair, tout le monde؟ يلا ان شاء الله مزيان، نمشيو مع بعض.